سيدنا الإمام علي بن أبي طالب في خلافته الراشدة فوق المنبر وبيعظ المسلمين، فبيقول لهم: سلوني قبل أن تفقدوني، سلوني قبل أن تفقدوني، فإني أعلم طرق السماء أكثر من علمي بطرق الأرض. شوف العلم وصل فين؟ إني أعلم طرق السماء أكثر من معرفتي بطرق الأرض. فوقف رجل من الأعراب وقال: عندي سؤال يا أمير المؤمنين. قال: سل ما بدا لك. قال: عندي غنم ويحرس الغنم كلب، رأيت الكلب وقد نزى على شاة فعشرت منه وولدت، ولدها أصنفه للكلب أم للشاة؟ الكلب نزى على النعجة أو الربعية، عشرت ولدت، أنا عايز ارتاح في ولدها ده، تبع الفصيلة الكلابية ولا تبع الغنم؟ قال: امتحن الكلب اللي بتاع الوالد ده. قال: ايوه امتحن. قال: كيف؟ قال: حتى تعرف، عشان تعرف ده تبع ايه، هنا ولا هنا. قال: فيما امتحنه؟ قال: قدم له الطعام، فإن أكل اللحم فهو كلب، وإن ترك اللحم وأكل العشب فهو تبع الغنم. قال: رأيته يأكل اللحم مرة ويأكل العشب مرة. قال: انظر إليه وهو يشرب الماء، فإن رأيته يلغ فهو كلب، وإن رأيته يسحب ويرتشف الماء ارتشافا فهو تبع الغنم. قال: رأيته مرة يلغ ومرة يرتشف الماء كما تقول. قال: انظر إليه أثناء جلسته، إن جلس على 2 فهو كلب، إن انبطح وجلس على 4 فهو غنم. قال: رأيته مرة يجلس على عكوتيه ومرة ينبطح وينام على 4. قال: امتحن. قال: في أي شيء؟ قال: انظر إليه أثناء سير القطيع، إن كان يسير من الأمام فهو تبع الغنم، إن تأخر في الماشي فهو ده حارس يبقى كلب. قال: رأيته مرة في الأمام ومرة في الخلف. سيدنا الإمام يفتح له باب يكفي، يفتح باب يكفي. قال: أتريد أن تستريح؟ قال: نعم. قال: اذبح وافتح الباطن، فإن وجدت له أمعاء فهو كلب، وإن وجدت فيه كرشة فحلال لك، هنيئا مريئا. قال: أخبرني، من أين لك هذا العلم؟ من أين لك هذا العلم؟ قال: علمنيه رسول الله. رسول الله علمني 1000 باب في العلم، وفتح لي في كل باب من 1000 باب في العلم. أنسيت أن النبي قال: أنا مدينة العلم وعلي بابها؟